صباح الخير. الفطور اللي بالغرف حاليا بهي الايام عم يجيبوا بهي الطريقة، يحطوها باكياس وخلص قدام كل باب غرفة. نازل اجيب قهوة. هلا صحينا لان دائما قهوة الفنادق اولا ما بتنشرب. وهي من الشغلات الحلوة انه بالفندق نفسه في ستاربكس نظامي. هلو جود مورنينج. 2 قهوة ليلي ولميسام. مرحبا، كيفكن؟ اهلا وسهلا فيكم بحلقه جديده من شوي شغلات. انا يزن وانا ميسم. اليوم هو اخر يوم لنا بنياجارا، رح نطلع نصور النشاطات اللي ممكن تعملوها بس تجوا على هذا المكان الحلو. الناس اللي ما شافت اول فيديو نزلناه عن نياجارا كان هو عن جوله بغرفه الفندقيه اللي اخذناها والاطلاله الرائعه على الشلالات. اما بالفيديو الثاني فرجيناكم رحله ورا الشلال، تجربه من العمر، عن جد كانت رائعه. اللي ما شاف هذا الفيديو رح احط لكم اياه فوق. وهلا خلينا نفرجيكم النشاطات اللي ممكن تعملوها هون. بما انه منطقه نياجارا منطقه حدوديه بين كندا وامريكا، بالعاده بتكون مليان سياح، خصوصا امريكان جايين لهون لحتى يستمتعوا بالمناظر الحلوه. صح. مليان اوتيلات ومطاعم، وحتى نوع المطاعم كثير منهم مطاعم امريكيه موجوده هون. بس للاسف طبعا هلا ما بتشوفوا حدا بسبب تسكير الحدود وبسبب كوفيد. يعني حتى اذا بدك تدفع فاتورتك بالمطعم بيكون في السعر الامريكي والسعر الكندي، يعني السعر بالدولار الامريكي والسعر بالدولار الكندي. امبارح لما كنا عم نفطر حكينا مع البنت اللي عم تجيب لنا الاكل على الطاوله، قالت نحن كثير تاثرنا من شهر مارس، من شهر اذار 2020 لحتى اللحظه للشهر 12 انه ما عندنا اي شغل، لا ما في عندنا اي سياح امريكان موجودين، لان نحن عايشين على السياحه الامريكيه. ايه، وحتى هون يعني مبدا مثلا فينك تاكل حتى الاشباع، هذا مبدا امريكي. صحيح. موجود بس بالمطاعم الامريكيه، وبتشوفوه هون دليل تاثر يعني هاي المنطقه بالثقافه الامريكيه. حتى المطاعم وشوارع التسليه الموجوده بهي المدينه كمان ميته، لسبب انه ما في اقبال من الكنديين حتى يجوا على هي المنطقه بهذا الوقت من السنه او بظروف كورونا، زائد انه الحدود الامريكيه مسكره. يعني مثل ما شايفين هذا الجسر هو بيربط بين امريكا وكندا. بالايام العاديه بيكون في طوابير من السيارات حتى تدخل على كندا او تدخل على امريكا، بهي اللحظه مسكر. تسكير الحدود له اكثر من 8 شهور حاليا. مدينه اشباح، ما في حدا، ما في شيء فاتح. ما معقول. عم بيحكوا انه بالايام العاديه بيكون الناس ادمانهم كتار الكتف على الكتف، بس هلا ما في الدومري، نحن لحالنا بالشارع. كتير محزن تشوف مدينة سياحية يعني بيزورها 26 مليون شخص كل سنة فاضية بهي الطريقة. أتوقع كل مدن العالم السياحية تأثرت بشكل كتير كبير بهالكوفيد 19، هالوباء الحقير اللي صراحة أثر على كل البشر. يعني تخيلوا هي كلها أوتيلات، هي الأوتيلات كانت دائما زحمة. طبعا في أماكن ومطاعم وأماكن حتى تلعب فيها يعني ومدن ألعاب، بس للأسف فاضية المدينة. يعني شوفوا يعني ما في أي حدا بالشارع أبدا، حتى حركة سيارات ما في. شيء كتير محزن. أنا بكره كورونا. كل الناس تكره كورونا. يعني عطل الحياة، عطل مشاغل الناس. في ناس كتير تأثرت، يعني هدول الأشخاص اللي بيشتغلوا بهي المحلات مثلا قديش تعطل شغلهم، قديش خسروا مصاري. بهذا الوقت من السنة في مهرجان كتير حلو بنياجارا اسمه مهرجان الأضواء، بتتزين فيه المدينة كلياتها بالأضوية وبتحسوا بفرحة الأعياد. بما أنه معظم النشاطات بمدينة نياجارا كانت متأثرة بظروف كوفيد-19، حبينا نورجيكم الأماكن اللي أكلنا فيها بهي المدينة. باليوم الأول رحنا تعشينا بمطعم هندي اسمه موكشا. مثل ما شايفين ديكور المطعم كتير لطيف وكأنك في مدينة هندية. طلبنا أكل نباتي كالعادة، أكلنا عنده سموسة البطاطا والخضار واللي هي واحدة من أطيب الأكلات في المطبخ الهندي. أكلنا عنده كمان برياني الخضار، الطعم كان جدا رائع. جربنا عنده كمان أكلة اسمها تشانا مسالا واللي هي حمص مع البهارات،
وإضافة إلى الدال المكني اللي هو عدس مع البهارات. وما فيك تروح طبعا على مطعم هندي من دون ما تاكل خبز لبنان الفريش. باليوم الثاني فطرنا عند آي هوب اللي عنده إطلالة ساحرة على الشلالات، بس تفاجأنا بأحجام الوجبات الكبيرة اللي بقدموها. أما على المساء تعشينا عند TGI Fridays، كتير حبينا المقبلات عنده، طلبنا جواكامولي مع الشيبس وكمان بطاطا مشوية بالفرن مع الجبنة، عن جد كانوا كتير طيبين. أما كأشخاص نباتيين كان عندهم نوع واحد بس من البرجر، للحقيقة ما كتير حبينا، بس الجوع كافر، ومثل ما شايفين يزن أكل البرجر وتوكل على الله. هذا مطعم من المطاعم الكتيرة اللي بتدفع عليها مرة واحدة $8 وبتاكل قد ما بتقدر لحتى تشبع. غريبة كتير الفكرة انه جابوا لنا كمقبلات صحن من الفواكه مع شوربة عدس، ما بعرف مع شوربة مع مي ما بعرف، ولبن، جابوا لبن كمان، في كمان مافن، ومفن بنانا مافن، يعني بسكوت يعني كيك. يظن نزلوا لك صدر بيض كامل. هذا الفطور الأمريكي غريب علينا، احنا ما بناكل هالطريقة. بشكل عام بيكونوا حاطين اسا هون لحم خنزير وشوية لحومات مقددة ومدخنة، طبعا احنا طلبناه بدون هاي الاشياء. بيض، بطاطا مقلية، بانكيك وتوست. تيبيكال امريكان فطور. فطور امريكي، وهذا حتى الاشباع، يعني حتى لو اكلتوهم كلهم بيرجعوا بيعبولكم. مين ممكن يخلص كل هذا الصحن اصلا؟ في ناس، في طبعا يا الامريكان بشكل عام اكولين. هذا العلم هو علم كتير غالي علينا. هذا علم جمهورية لاديغي، الجمهورية اللي هو صايرة بجنوب روسيا اللي هاجروا منها أجدادنا أنا وميسم على بلاد الشام من حوالي 150 سنة. العلم فيه 12 نجمة اللي هي بتمثل 12 قبيلة للقبائل الشرقسية. لما شفنا هذا الجسر إنه يمكن هذا الجسر هو قيد البناء حتى يربط الجانب الأمريكي بالجانب الكندي، بس لما قرينا عن الموضوع طلع لا، كان في جسر قديم واجت صخرة جليدية كبيرة بارتفاع 10 طوابق هدمت الجسر كاملا. في اوتلت قريب هون على نياجارا فولز، تقريبا ربع ساعة، فرح نروح عليه نشوفه لأنه هلا كتير برد إنه نعمل أي شيء برا. صح، يعني أساس ما له برد أبدا نروح على الأوتلت هلا. هو مفتوح قلت لي. سوري، نسوي شو حكيت. بشكل عام ممكن يقول لك ايه عم تصور حالك وانت رايح على الاوتلت مثلا، واذا يعني لما بدك تسوق بشكل ذكي، اذا انت بتقدر تحصل على نفس الشغله بسعر ارخص تشتريها، ما عندك مشاكل فيها. التسوق الصحيح انه انت تروح تاخذ شيء انت حابه بسعر كويس، مو الشيء الحلو يعني هو الشيء الغالي، صح؟ بس الناس كلها عم تتسوق بكميات غريبة عجيبة، صح ميسم؟ هلا لانه موسم الاعياد وكثير في ناس بتجي بتشتري هدايا لاهلها ولرفقاتها. ميسم صار عندها ادمان عن جد على البازل. اللي متابع ميسم على الانستغرام بيعرف اشوف ايش نزل الاشياء على ستورياتها بالانستغرام. شو رايك بهي؟ حلوة كندية. بس هي 1000 يعني هي قليل. سهلة، شو 1000 قطعة صار سهل. عم نعمل 1500. 1500 تأهلتي على الدور النهائي هلا. ايوه برافو. بتعرفي شو حسيت؟ انه بوقت كوفيد وهيك الواحد حلو يتسلى بالشغلة، وما كنت بعرف انه بحب البازل لحتى مرة جربتها بالصدفة. مثلا شوفوا مثلا هي الشغلات اللي ميسم عاملتها لهلا بالبازل، مثلا شوفوا لأي مرحلة موصلة. صرت عاملة يمكن شي 12 بازل وما بعرف شو بدي اعمل فيهم لهلا. والحلو بالموضوع انه ماما على طول بتشاركني بهي. والله انا برايي حطيهم على اي باي، فيك تبيعيهم على اي باي. حدا مهتم يشتري البازل تبعي؟ قديش تبيعي؟ يلا اكتبوا لنا قديش تدفعوا بسعر التكلفة. وبنهاية رحلتنا لشلالات نياجارا مرينا على بعض الأماكن لبيع الهدايا التذكارية، واشترينا منها بعض الهدايا للتم الذكرى. وهيك بتكون خلصت حلقتنا لليوم، نتمنى تكونوا استمتعتوا فيها. لكم مني كل الحب، أنا يزن وأنا ميسم. باي باي. باي.